احنا لقيناك على باب الجامع. انت ما تعرفش اصلا ان انت مش ابننا؟ ده انت كنت محطوط في باسكت الزبالة واحنا جبناك وعطفنا عليك. انت صدقت ان احنا بنضحك عليك؟ موضوع بصراحة ما ينفعش يتسكت عليه. تعالى اقول لك في كلمتين على السريع ده بيأثر ازاي على نفسية ابنك. بس في الاول عملتوا لهم متابعة وتشوفوا كل الفيديوهات اللي هتساعدكم في تربية اولادكم؟ لو ما عملتوش كده روحوا تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك ميس مرام اسامة، وعلى اليوتيوب عاطف مع ميس مرام علشان تشوفوا كل الفيديوهات اللي هتساعدكم في تربية اولادكم. عارفة الجملة البسيطة اللي انت ممكن تكوني بتقوليها بهزار، او حتى ممكن اخواته اللي اكبر منه يكونوا بيقولوها بهزار، او حتى تيتا او عمته ممكن يكونوا كمان بيقولوها بهزار؟ دي بتدمر نفسيته. ده غير كمان ان هي ممكن تكون بتفقده الامان والشعور بالتقبل، وكمان ممكن بتخليه انطوائي وغير متفاعل اجتماعيا. شفتوا بقى في جمل كتير ممكن نكون بنقولها بهزار بس هي بتأثر على نفسية اولادنا. خدوا بالكم وانتوا بتهزروا مع اولادكم علشان الكلام ده ممكن يجرحهم ويأثر على نفسيتهم طول حياتهم. وقابلكم في كلمتين على